السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المربع الأصفر. معنا هنا مثلث قائم الزاوية، في داخله في الداخل فيه 3 مربعات. مربع باللون الأخضر ومعروف مساحته 4 سنتيمتر مربع، ومربع آخر هو المربع الأوسط والمربع باللون الأصفر غير معلوم مساحته، المطلوب إيجاد هذه المساحة. ومربع آخر على اليمين هنجد إن هو مربع باللون البنك، مساحته معلومة 9 سنتيمتر مربع. طب المطلوب هنا إيجاد مساحة المربع الأصفر. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. يجد هذه النوعية ونوعيات أخرى كثيرة، بجانب قائمة أخرى اسمها أساسيات لشرح دروس الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنا المثلث هيكون اسمه A B، هنا C. طبعا قائم الزاوية عندي هنا C. طيب هنا كان دي مساحة المربع ده عبارة عن كام؟ 4. جميل جدا. وهنا مساحة المربع دي معلومة هنا 9 سنتيمتر مربع. طيب بالتالي هنا هنركز ان دي طبعا، والمساحة دي طبعا ايه؟ غير معلومة، المطلوب ايجاد هذه المساحة. طيب هنا لو جينا نشوف من المربع الاخضر ده، طول الضلع المفروض يكون كام؟ لانه مربع الاربعة دي جاية منين؟ 2 في 2، يعني اذا الضلع ده 2، وهنا ده يكون 2، وهنا ايضا هيكون 2، وهنا 2. جميل جدا. طيب بالنسبة للمربع الآخر اللي باللون البنك ده، هيكون طول الضلع هنا كام؟ هنا 3، وهنا 3، وهنا كام؟ 3، وهنا 3. طب المربع الأصفر غير معلوم، يعني إذا هنرمز هنا بالرمز إكس. أنا لا أعلمه. هنا ده هيكون إيه؟ إكس. وبالتالي هنا ده هيكون أيضا إكس، ودي كلها إكس. هنا كل دي هتكون إكس، لكن طالما إن دي هنا 2، يبقى ممكن نقول الضلع ده هيكون اكس ناقص كام؟ 2. وهنا نفس الشيء هيكون اكس ناقص 3. طيب لان كل دي طبعا اكس وكل دي طبعا ايه؟ اكس. طيب هنبتدي ان احنا نركز مع المثلث القائم ده. المثلث القائم يبقى المفروض فيه زاويتين تانيين، زاويتين الزاويه 2، واحده لو قلنا عليها الفا، التانية هتكون ايه؟ بيتا، ويكون مجموعهم برضو 90، لان هنا المجموع كل المثلث بيكون 180. يعني اذا الزاويه دي هنا لو قلنا دي الفا، هتكون الزاوية التانية دي هتكون ايه؟ هنا بيتا. الزاوية دي هتكون ايه؟ بيتا. وبالتالي هنا البيتا دي مين اللي هيساويها؟ الزاوية دي هتساوي الزاوية دي هنا، لأن ده برضو مثلث ايه؟ قائم. جميل كده. وده مثلث ايه؟ كل دي مثلثات قائمة. وهنا ده مثلث ايه؟ أيضا قائم. وهنا ده مثلث ايه؟ قائم. فبالتالي هنا الزاوية دي هنا ألفا، هنا هتكون الزاوية دي المفروض إنها تكون ايه؟ بيتا باللون الأزرق. وبالتالي الزاوية دي هنا نفس الشيء، هنا ألفا، تبقى الزاوية دي هتكون ايه؟ بيتا، وهكذا. طيب لو جينا ان احنا نركز مع هنا المثلث اللي انا هظلله هنا باللون الفيروزي، والمثلث اخر باللون الفيروزي على الجانب الاخر. المثلث ده هنسميه هنا N1، والمثلث ده هنسميه N2. بالتركيز على المثلثين دول هتجد ان المثلث N1 بيشابه مثلث N2، في عملية تشابه بين الاتنين. المثلثين هنا قائمين تماما، وفي زاوية هنا هتساوي هنا، الزاوية دي بتساوي الألفا دي بتساوي اللي هنا البيتا دي الأزرق، وهنا دي لو الأحمر ده هتساوي الزاوية اللي موجودة هنا. فبالتالي هنا إذا المثلث ده بيكون متشابه مع المثلث الآخر. طب لو في تشابه يبقى أنت سهل جدا إن أنت تعمل إيه؟ تعمل تناسب بينهم. إزاي أعمل تناسب؟ يعني هيكون هنا الشكل ده، هنا ده نعمل شاطة كسر، وهنا نفس الشيء ويساوي ما بينهم. طيب الضلع في المثلث اللي هو N1 هنا x ناقص 2، اللي هو الضلع القائم هنا x ناقص 2 على كام؟ على الاتنين. الضلع ده يعني ضلعي القائمة بيساوي نفس الشيء عند الضلعين التانيين اللي هو x ناقص 3 على ايه؟ على الثلاثة. طب هنا طرفين طبعا في وسطين، ونبتدي ان احنا هنا يبقى الاكس هتكون هنا x تربيع ناقص الخمسة x زائد الستة. دي هتساوي كام؟ هتساوي هنا الستة. جميل جدا. طبعا بضرب الطرفين الوسطين واختصارات.
طبعا يكون هنا في اختصار الستة دي مع الستة دي بالسلامة. طيب يبقى هنا معاك الإكس، هنا ناخدها كعامل مشترك، يبقى دي هتفضل إكس ناقص كام؟ ناقص الخمسة، ده هتساوي كام؟ هتساوي إيه؟ الصفر. طيب هنا يبقى الإكس عندك بتساوي الصفر، وطبعا مفيش طول بيساوي الصفر، يبقى ده حل خطأ طبعا. والحل التاني اللي هو الحل الصحيح ان الاكس هنا ناقص الخمسة دي بتساوي طبعا الصفر، يبقى بالتالي هاخد ان الاكس دي بتساوي كام؟ الاكس بتساوي الخمسة. يعني اذا الاكس دي بتساوي الخمسة، يبقى اذا انت قدرت توصل لان الاكس طول الضلع ده بيكون بخمسة، يبقى اذا مساحة المربع معانا بيساوي ايه؟ طول الضلع في نفسه، يعني الاس تربيع. يبقى هنا يبقى بتساوي الخمسة تربيع، يعني بتساوي كام؟ بتساوي 25 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.